الاولى تاع الطين، ومن بعد يروح للطحان، ومن بعد نخلطوا معاه ال sable، يروح finisseur، finisseur يخرج كيما هكا في ال séchoir، ومن بعد من يطيب يولي احمر كيما هكا. وعندنا واحد في الرملة، وعندنا في الارجل. المادة الاولية منين راك نجيبها من سيدي محمد بالعودة. خرجنا فيها واحد العائق سيدي الوالي، ورانا نهضر شفنا مع l'ANEM، خرج على ال président تاع l'ANEM زاد قال لي ندير لك التغيير. هيا قال لي دوك نسيبوا الولاية تاع غليزان يعطوك بيان، يمدوا لك les avis، وقال لي نفوتوها، راهي في الطريق الصحيح. ان شاء الله. ان شاء الله. على الرملة خاطر نخدم بالماده. وش هي المعاونه اللي تحوس عليها بالنسبة للرمله؟ المعاونه على الرملة كاين هنا عندنا في المنطقة، والرمله هذه حمراء اللي كنخلطوها مع l'argile. D'accord. يولي ال brique solide. ايوا. وكاين هنايا كاين واحد des bassins هنايا في غليزان، راني حطيت demande عند البيئة وراه طلع الولاية، راه في الطريق. ان شاء الله. ان شاء الله سيدي. راك تتبع في الملف تاعك. راني نتبع في الملف. خلاص c'est bon. ربي يقدرك سيدي الوالي.